وبتبدأ أحداث فيلمها النهارده في التسعينات وتحديدا في الصين، وبنشوف اتنين ظباط، واحد اسمه جونج والتاني اسمه جونج ها، وبيكونوا ماشيين بعربية في دورية في الشارع، وفي الوقت ده بتكون في عصابة مدوخة الشرطة، ونشاط العصابة دي بتكون بتركز في سيرة المحلات والبنوك ولكن باحترافية عالية جدا، لدرجة إن الشرطة مش قادرة إنها تقبض عليهم ولا حتى تتعرف على هويتهم. وبنشوف بعد كده محل مجوهرات وبيهجم عليه مجموعة من الناس اللي لابسين أقنعة، وبنعرف إن دي هي العصابة اللي الشرطة مش قادرة تقبض عليها. بتقفل العصابة باب المحل علشان ما فيش حد يشوفهم، وكل ده بيحصل في وقت الدورية بتاعة جونج، وبيعدي فعلا بالعربية من قدام المحل، وبيستغرب جدا ان باب المحل مقفول، وخصوصا ان اكبر محل مجوهرات في المدينة، وكمان اليوم ده مش اجازة، وبيحس ان في حاجة غلط. وبينزل جونج من العربية وبيروح يقف عند باب المحل، وبتكون في فتحة صغيرة في الباب وبيقدر ان هو يبص منها، وبيلاقي العصابة فعلا بتسرق المحل، وبيكون في واحد من العصابة واقف على مبنى عالي وبيراقب الطريق، وعلى طول بيبلغ العصابة ان جونج بيبص عليهم من فتحة الباب. ورئيس العصابة بيقرر ان هو يبعت رسالة لجونج، وبيقتل واحد من الراهين، وبيكون في جزء من العصابه بره المحل علشان يغطوا زمايلهم اللي بيسرقوا المحل. ولما بيحسوا ان الجو اتوتر بيلبسوا الاقنعه علشان يهربوا، ولكن جونج بياخد باله وبيقدر ان هو يقبض على واحد منهم وبيربط ايده بالكلبشات، وبيحاول جونج ان هو يتصل بالشرطه يبعتوا له دعم علشان يقدر ان هو يقبض على العصابه كلها، ولكن باقي العصابه بتوصل وعلى طول بيضربوا جونج، وكمان بياخدوا منه مفتاح الكلبشات وبيفكوا زميلهم، وكمان بياخدوا جونج معاهم كرهينه. ولما الناس بتشوف كل اللي بيحصل ده وبيتصلوا بالشرطه، والعصابه بتغطي عين جونج وبيلبسوه قناع زيهم، وجونج بيحاول ان هو يضرب رئيس العصابه وبيعض من ودانه وبيقطعها. وبعدها رئيس العصابه بيرمي جونج من العربيه، ولانه لابس قناع زي العصابه الشرطه بتقف وبتفكر جونج مجرم وبيقبضوا عليه، وعلى طول بتقدر العصابه انها تهرب، والشرطه مش بتسيب جونج غير لما بيتاكدوا انه ظابط. وبيعمل جونج اجتماع بعدها مع القيادات ومع زمايله في الشرطه، وبيقلبوا في الملفات اللي عندهم علشان يحاولوا يوصلوا اي معلومه عن العصابه دي، وخصوصا ان العصابه دي ليها سوابق كتير. وبعد بحث كتير جدا بيوصلوا لفارغ رصاصه كانت العصابه دي ثابتها قبل كده في مسرح الجريمه، وجونج وزمايله بيعملوا تحرياتهم وبيعرفوا ان الرصاصه والمسدسات بتاعتهم بتكون شارينها من مكان بره المدينه. نشوف بعد كده زهونج وبنعرف انه رئيس العصابه، وبيكون بيقابل شخص علشان يشتري منه اسلحه وذخيره للعصابه. وبنرجع بعد كده لجونج وبيكون مع زمايله وبيحاولوا ان هم يوصلوا لاي معلومه تانية عن العصابه، وبنشوف زهونج واقف على برج عالي جدا في المدينه واللي بيكون بيجهز لعمليه جديده، وبيخلي واحد من افراد العصابه يتصل بالشرطه وبيقول ان هو يبلغ الشرطه ان في خناقه كبيره جدا في بنك المدينه. وطبعا بيكون ده بلاغ كاذب، وزهونج بيكون بس عاوز يعرف الشرطه بتاخد بالظبط كام دقيقه علشان توصل للبنك، وبنفهم ان هو وعصابته بيجهزوا علشان يسرقوا البنك ده، وبيفكر زهونج وعصابته في طريقه ان هم يقدروا يفتحوا بيها الخزنه، وبعد محاولات كتير بيوصلوا لطريقه. وبنشوف بعد كده زهونج بيروح مطعم مع عصابته، والبنت اللي في المطعم بتقدم لهم اكل، وبعد ما بياكلوا بيروحوا يهجموا على البنك وبيقتلوا الامن، وبيدخلوا البنك وبينفذوا على طول خطه فتح الخزن بعد ما بيربطوها كلها مع بعض، وبعد كده بيسرقوا الفلوس وبيخرجوا، وبتوصل الشرطه البنك بعد ما بيتسرق، وجونج بيكون معاهم، وكل الضباط بيكونوا مستغربين جدا لما بيلاقوا الخزن كلها مفتوحه، وبيسالوا ازاي العصابه قدرت انها تسرق الفلوس دي كلها ومشيت بسرعه. وساعتها جونج قدر ان هو يستنتج الطريقه اللي العصابه فتحت بيها الخزينه، وبيوريهم ازاي ده حصل، وبيشرح لهم ده عملي برباط جزمه وقلم رصاص. وبيدخل جونج المطعم اللي في وش البنك، وبيعرف من البنت اللي شغاله فيه ان في واحد دخل قبلهم وساب لها فلوس، والشخص ده بيكون زهونج رئيس العصابه، ولكن محدش من الشرطه بيكون عارف شكله. وبيقعد جونج في المطعم وبيشوف من شباك المطعم كل المباني حوالين البنك، وبيربط بين شكل المباني اللي كانت عند محل مجوهرات وشكل المباني اللي عند البنك، وبيفهم ساعتها ان العصابه بتدخل تسرق المكان، وبتسيب واحد منهم بيقف على اعلى مبنى موجود في الشارع علشان يراقب الطريق وينبه العصابه لو الشرطه وصلت في اي وقت. وبيوصل بعد كده جونج للراجل اللي كان زهونج بيشتري منه اسلحه لعصابته، ولكن الراجل مش بيتعاون مع الشرطه وبيكذب عليهم، وبيقول لهم ان هو ما يعرفش اي حاجه عن العصابه دي، وبيتعصب عليه جوانج ها زميل جونج وبيفضل يضرب فيه. وبنشوف بعد كده زهونج رئيس العصابة وهو بيخطط لعملية سرقة جديدة لمحل، وبيكون مجتمع مع عصابته وبيشرح لهم الخطة، وجونج وزمايله بيعرفوا مكان العملية، ولكن للأسف بيوصلوا متأخر. وساعتها بيدور جونج على أعلى مبنى موجود جنب مكان العملية، وفعلا بيلاقي راجل من العصابة فوق المبنى وبيضرب جونج عليه بالنار، وبيقدر ان هو يوقعه من فوق المبنى. وزهونج والعصابه بيكونوا مشوا من المكان في عربيه، لكن لما زهونج بيشوف زميله وقع من على المبنى بيرجع له تاني، ده مش علشان ينقذه ولكن علشان يقتله. ده بيكون قبل ما الشرطه توصل له وتعرف منه اي معلومات عن العصابه. وبيرجع زهونج وعصابته وبيضربوا النار على الشرطه اللي في الشارع، ومش بس كده لا وكمان على الناس اللي موجوده. ولما ما بيقدرش زهونج ان هو يوصل لزميله اللي وقع من فوق المبنى
بيرمي عليه قنبله وبيفجره، وعلى طول بيهرب مع عصابته في العربيه بسرعه. وواحد من الشرطه بيحاول ان هو يعطل العربيه فبيرمي تحتها عجله، وفي نفس الوقت جونج ضرب نار على لوحه اعلانات تقيله كانت العربيه معديه من تحتها، وفعلا بتوع اللوحه العربيه وبتوقفها، وبينزل جونج وعصابته من العربيه وبيفجروها، وعلى طول بيركبوا عربيه تانيه وبيهربوا. وبنشوف بعد كده زهونج مجتمع مع عصابته وبيكون متعصب جدا علشان جونج تسبب في قتل واحد من العصابه، وكمان كان قريب جدا منهم يقبض عليهم. وبيقرر زهونج انه يعمل عمليات اكتر، وكمان بيفضل يبعت جوابات تهديد لجونج وزمايله. وبيقدر زهونج فعلا ان هو ينفذ عمليات كتيره، وبيكون بيستخدم تليفونات مشفره علشان محدش من الشرطه يقدر يوصل له. والناحيه التانيه بيكون جونج متعصب جدا علشان مش قادر هو وزمايله يقبضوا على زهونج وعصابته، وخصوصا ان عمليات العصابه كترت الفتره الاخيره. وفي يوم زهونج بيكون ماشي في الشارع وبيشوف بنت بتتخانق مع واحد في الشارع، وعلى طول بعد الخناقه بيمشي وراها وبيلاقيها تنتحر، وبيقنعها ان هي ما تنتحرش، وبيكون معجب بيها. والبنت دي بيكون اسمها وان جوان. وبترجع بعد كده لجونج واللي بيقول لزمايله حتى لو احنا مش قادرين ان احنا نقبض على زهونج وعصابته، نحاول حتى ان احنا نراقب الاماكن اللي ممكن يسرقوها، وخصوصا اننا خلاص بقينا عارفين طريقتهم. وفي الوقت ده زهونج بيكون متضايق جدا لان جونج وزمايله بيقدروا فعلا ان هم يسيطروا على المدينه وبيحموا كل المحلات والبنوك، وعصابه زهونج بيفضلوا وقت طويل جدا مش قادرين ان هم ينفذوا اي عمليه. ومن كتر تركيز جونج في مراقبه المحلات والبنوك بتبدا تجيله هلاوس بصريه، وبيبدا يشوف الناس كلها لابسه اقنعه ومجرمين. ولما الحاله دي بتزيد عليه بيتحجز في المستشفى. وبنشوف بعد كده زهونج بيزور حبيبته وان جوان، بنعرف كمان انها حامل منه، وبيقرر ان هو يتجوزها، وبتكون وان جوان فرحانه. وبيبدا زهونج يفكر مع عصابته وانهم لازم يعملوا عمليه في اسرع وقت، لان بقالهم كتير جدا متكتفين بسبب تركيز الشرطه وتامينهم للمحلات والبنوك. وبيتخانق زهونج مع واحد من عصابته علشان بيكون مش عاوز يكمل سرقه معاهم، وزهونج بيتعصب عليه وبيضربه وبيجبره انه يكمل معاهم، وبيعرف عصابته ان اللي جايه دي هتكون اخر عمليه. وفي الوقت ده بيكون جونج مكثف تحرياته عن العصابه، وبيقدر فعلا ان هو يوصل لمعلومات كتير عن الراجل اللي زهونج فجره لما جونج ضرب عليه النار ووقعه من فوق المبنى. وبيحاول جونج يوصل كل الخيوط ببعض علشان يقدر يقبض على العصابه. وواحده من الفريق بتاع جونج بتقول لهم ان الفرع الرئيسي لبنك مدينتهم هيلم كل الفلوس من كل الفروع وهيشيلها في الخزنه. ومعلومه زي دي مش بتعدي كده على جونج، لان بيكون واثق ان اكيد زهونج وعصابته مش هيفوتوا فرصه زي دي. وعلشان يحاول ان هو يكون سابق العصابه بخطوه، بيبدا جونج يفكر ايه هي الطريقه اللي ممكن بيها عصابه زهونج تهجم على العربيه وانها تحاول تاخد الفلوس. وبيعرف ان البنك ليه فرع في مكان واللي بيكون في سوق، وبيشك زهونج ان ده انسب مكان ممكن زهونج وعصابته يهجموا فيه على العربيه. وبنشوف زهونج وهو بيدي قنبله لطفل صغير علشان ينهي الناس قبل ما العربيه بتاعت الفلوس توصل. ولما بتوصل العربيه بيلبس زهونج وعصابته الاقنعه وبيهجموا على عربيه الفلوس، وعلى طول بيقتلوا حراس العربيه وحراس البنك من غير رحمه، وبياخدوا العربيه باللي فيها وبيهربوا. ولكن واحده شافت اللي حصل وبتبلغ الشرطه، وبيوصل البلاغ لجونج وبيتحرك بسرعه، وفعلا بيوصل بسرعه هو وزمايله، وبيقطعوا الطريق على عصابه زهونج وبيفضلوا يضربوا النار على بعض، وبيموت ناس كتير جدا من الشرطه. والعصابه بتحدف قنبله على الشرطه ولكن محدش فيهم بيتصاب. وبنشوف واحد من الشرطه مصاب ومش قادر يتحرك، ولكن من غير ما حد ياخد باله بيفتح باب عربيه البنك اللي العصابه سرقتها. ولما العصابه بتحاول ان هي تهرب بالعربيه الباب بيتفتح والفلوس بتطير في الهواء، ودي حاجه بتغيظ جدا زهونج. وبيرجع تاني يفجر قنبله في اسلاك الكهرباء وبيدمر الشارع كله. وبيجتمع جونج مع زمايله وبيعنفهم جامد علشان كل ده مش قادرين ان هم يقبضوا على العصابه، وكل مره بيفلتوا منهم. وبيقول لهم ان في مدنيين كتير جدا ماتوا بسبب تقصيرهم، وبيوريهم القنبله اللي اخدوها من الطفل الصغير، وبيقول لهم تخيلوا لو كانت انفجرت كان ايه اللي حصل. وبنشوف بعد كده الشرطه بتعرف مكان العصابه وعلى طول بتحاصره، وبتوصل الاثنين من رجالته، والاثنين دول بيفضلوا ان هم يحدفوا قنابل على الشرطه. ولما الشرطه بتحاصرهم جامد واحد منهم بينط من البلكونه والظابط بينط وراه وعلى طول بيقتله. والراجل التاني بينزل ماسك قنبلتين في ايده وبيهددهم انه هيفجرها، وبيرميها فعلا ولكن بتنفجر في الهواء. وبيهجم عليه جوانج ها وبيشد منه قنبله التانيه ولكنها بتنفجر في ايده وبتقطعها. وزهونج بيتنكر في زي الشرطه وبيهرب، وبيضطر الدكاتره ان هم يعملوا بتر لجوانج ها في ايده بسبب القنبله، وكل زمايله بيكونوا زعلانين جدا. وبيجي بعد كده واحد من فريق جونج وبيعرفوا ان هم لقوا رسائل بين زهونج ومراته، وبيطلب جوانج منهم ان هم يراقبوا وان جوان مرات زهونج، ولكن في الوقت ده اصلا بيكون زهونج بيراقب بيت مراته، وبيتصل بيها وبيطلب منها انها تنفذ الخطه اللي اتفقوا عليها وتروح تقابله في المكان اللي كانوا بيتقابلوا فيه. ولكن المفاجاه ان جونج بيكون مختلفون وان جوان وبيسمعهم. وبنشوف وان جوان بتمسك صورتها مع زهونج وبتقص صوره زهونج بالمقص، وبيستناها جونج وهي خارجه من البيت وبيقبض عليها. وبتدخل الشرطه بيت وان جوان وبيفتشوه وبيشوفوا صوره جوازها مع زهونج، وبيقدروا يعرفوا شكل زهونج لاول مره.
وبيعرفوا كمان منها ان زهونج مستنيها في المسرح، وبيستخدموا وان جوان كطعم وبيخلوها تروح في الميعاد والمكان. واول ما زهونج بيحس بيهم بيطلع سلاحه، ولكن الضباط بيقبضوا عليه بسرعه قبل ما يقتل حد. وبيبدا جونج يحقق معاه، ولكن بيلاحظ ان مكان العضه اللي كان عضها له في ودانه مش موجوده، وبيتاكد ان ده مش زهونج، وبيعرف ان زهونج ضحك عليهم وسلمهم واحد تاني. وفي الوقت ده بيكون زهونج عند امه، وامه بتكون عندها مشاكل في السمع، وبيكون زهونج بيفتكر خطته واتفاقه مع الراجل اللي خلاه يتصور مع مراته بداله، علشان لو في يوم الشرطه شافت صورته يفضلوا برضه مش عارفين شكله. ولما كان جونج بيفتش بيت وان جوان شاف السماعات اللي كان زهونج مشتريها لامه، وعرف انها محتاجاها جدا، فبيستنتج ان ممكن يكون زهونج مختفي في بيت امه. وبنعرف ان الراجل اللي كان بيبيع السلاح لزهونج انتحر، وده بسبب ان ابنه ومراته ماتوا عمليه نفذها زهونج، واللي بتكون اصلا باسلحه هو اللي باعه لها، فالراجل ده بيموت نفسه بسبب حالته النفسيه. ولما جوانج ها بيخرج من المستشفى بيروح لجونج وبيديله جهاز تواصل مشفر كان بيستخدمه زهونج في التواصل مع تاجر السلاح، وبيدي جوانج ها جهازين تانيين واللي كان زهونج بيستخدمهم، وبيفضل جونج وزمايله مستنين زهونج يستخدم اي جهاز منهم. وفعلا بعد وقت مش كبير بيستخدم زهونج جهازه وبيتصل على تاجر سلاح جديد غير اللي انتحر، وبيعرفه انه محتاج سلاح علشان ينفذ عمليه جديده. وبيقدر جونج ان هو يفك شفره الرساله، وبيعرف يحدد الشارع اللي زهونج فيه، ولكن مش بيعرف يحدد المبنى اللي زهونج فيه. وبيفضل يمشي في الشارع اللي لقط منه اشاره الرساله، وبيحاول انه يوصل لمكان زهونج بالظبط، ولحد ما بيقدر ان هو يوصل للمبنى اللي والده زهونج ساكنه فيه، وبيديها السماعه اللي زهونج شاريها لها، وبيسالها عن مكان ابنها، والست فعلا بتقول له على المكان. وبيتحرك بسرعه جونج للمكان اللي فيه زهونج، وبيكلم واحده من فريقه انها تبلغ الشرطه بسرعه. وبيوصل جونج للساونا واللي بيكون فيها زهونج، وبيدخل عليه وهو معاه مسدس وكلبشات، وزهونج اتصدم اول لما شافه لانه كان معتقد ان محدش هيقدر يوصل له ابدا. وبيحاول زهونج يزق عليه واحد من اللي في الساونا، وعلى طول جونج بيتفاداه، وبتبدا بينهم معركه قويه جدا. ولما بيحاول جونج يربط زهونج بالكلبشات بيقدر زهونج انه يخلع حته حديده من الصرف اللي في الارض، وبيضرب بيها جونج جامد جدا. وبيحاول زهونج يضرب جونج بالمسدس، ولكن جونج بيقدر ان هو يمنعه. وفي الاخر بيقدر جونج ان هو يكلبش ايد زهونج، وعلى طول بيشده في الميه وبيضربه على دماغه بالمسدس، وبتكون ضربه جامده. وبعدها زهونج بيغمى عليه، ومش بيرضى جونج انه يقتله علشان يسيبه يتحاكم وياخد جزاؤه، وعلى طول بيسلموا جونج للشرطه، وفعلا بيتحاكم عليه بالاعدام. بس كده يكون فيلمنا خلص، واتمنى الفيلم يكون عجبكم، واستنونا افلام كتير جايه. ولو عجب الفيلم ما تنساش تدوس لايك وتعمل سبسكرايب علشان يوصلك كل الفيديوهات الجديده. وسلام.